عليكم بنات، صباح اخباركم؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ دونك ان شاء الله باذن الرحمن في هذا الفيديو بغيت نتكلم لكم على هذا الماسك اللي روعه. قد ما نقول اقسم بالله العظيم ما غاديش نوفي حقه، فريمون ماسك زوين بزاف. دونك انا ديجا موجداه فهمتوا، ولكن قرب يسالي ليا مي بون ما غاديش غنوريكم غير كيفاش درت له والكيفيه وداكشي، ما غنخلطوش دابا حتى يسالي ليا. المهم انايا تقريبا كنت عمرت هادي كنا خديتها من بيم ديال الماسك كنحطها في الثلاجه بيان سور. دونك كنت عمرتها ودابا مني عطاتني النتيجه. سي البروميير فوا كنجرب هاد الماسك فريمون لقيت النتيجه اللي كنقلب عليها وكثر زعما صراحه. دونك غادي نقول لكم على المكونات اللي درت فيها واوسي كيفاش درت له. يعني هاد الماسك ماشي شي بلاصه ولا شي حاجه، نو غير انا جمعت المكونات مع بعضياتها وفريمون كانت النتيجه، لان كاع المكونات اللي كنت جمعتها كتماشى مع بعضياتها، ماشي زعما شي حاجه فائقه زعما هكا ولا نو. كان المكون اللي كنستعمل انا دائما غير زدت عليهم واحد اللي كتشوفوا اللون الازرق هي النيله، هي اللي زدت عليهم، من الحوايج الاخرين مولفين كنديروهم البشره ديالنا. مي بون النيله سي البروميير فوا كنديرها وما عرفتش واش ديجا كاينه شي حد دايرها او ما دايرهاش. مي انا درتها من راسي صراحه، درت من راسي قلت علاش ما نزيدش النيله ونشوف ونقصت واحد المكون اخر وصافي. دونك غادي نعرفكم على المكونات ان شاء الله باذن الله والطريقه كيفاش درت له وباش تلاحظوا الفرق. تقريبا دابا انا تقريبا شي اكثر من 10 ايام وانا كنستعملو، ملي غتلاحظوا الفرق تدريجيا. فخليكم معايا باش نعرفكم على المكونات وكذلك كيفيه الاستعمال ديالو في الوجه ديالكم. دونك كما كتشاهدوا فوالا المكونات اللي عندي نشا. خديت ما يعادل 4 ديال المعالق كبار ديال النشا، وخديت معلقه صغيره ونص ديال النيله. النيله البنات حاولوا انكم تاخذوا الاصليه باش تلاحظوا الفرق، ما تاخذوش ديك اللي كتخلي مثلا البشره فوا كديرها في البشره ديالك كتلقاي واحد اللون زرق وتبقاي تغسليه وتغسليه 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 وعاد ربما تحيد وما تحيدش كاع. فدونك انا بواحد الطريقه كنديرها بين صباعي وكنحكها بحال هكايا. الا تمسحات لي كنبقى غير ندير بحال هكا وكتمسح ليا راها زعما الفغي. الا ما تمسحاتش لي وبقات ملونه وعلما انني كنغسل فهاديك ماشي الفري بتاتا. وعندي كذلك الماء ورد، حاولوا تاخذوا الماء ورد اللي يكون مزيان وصافي. وعندنا ضوف تقريبا خديت نصف ضوف. دونك حكيت ضوف ياك هي الاولى، حكيتها مزيان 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 مزيان. ابري ضفت عليها 4 المعالق ديال النشا والملعقه ونص ديال النيله وضفت عليهم الماء ورد تقريبا درت نشوفوا نتوما الكميه اللي غدير لكم الوجه ديالكم. باش ديروا غير 2 معالق ديال النشا كبار ونص معلقه ديال النيله تقدروا، بغيتو ديروا غير ربع ديال الضوف تقدروا. المهم المكونات هي اللي درت انايا باش درت الحجم الكبير، وبقى ليا في الثلاجه يعني مده ما خسرت ما حتى حاجه، ما طلقات لا رائحه لا والو. تقدر تحتفظي به حتى انا تقريبا محتفظه به اكثر من 10 ايام دابايا وما فيه لا رائحه لا والو، بقى الصابون كلشي غير احتفظوا به بانه في الثلاجه وصافي. دونك ودرتو وخليته ليله كامله حتى الصباح فاش فقت فطليت عليه تقريبا بحال خمر داكشي. دونك وحركته حتى تمزج المكونات مع بعضياتها صافي. ابري حطيته في الثلاجه وفي العشيه عاده وليت كنستعملو سا مارش. دونك دابا غادي ندوز كيفاش نخلوه في البشره ديالنا وحتى الوضع ديالو. فعلى بركه الله اول حاجه واول نصيحه ننصح بها هو البشره ديالكم تكون غاسلينها عادي سا مارش بلا ما تقوميها، غير مغسول عادي جدا. الناس اللي عندهم ليطاج سيرتو الناس ليطاج ما تقوموش وجهكم بزاف، هذه عن تجربه. انا فاش كنت كندير الكوماج وداكشي كنلاحظ بان ليطاج كيبداو يتزادوا ماشي كيقلالوا. نو الكوماج من الاحسن هو انك تغسلي وجهك بصابون خاص ديال البشره ديالك، سواء كانت البشره ديالك جافه ولا حساسه ولا كيف ما كانت. دونك تختاري ديال البشره ديالك. حاجه اخرى هو ملي تبغي تمسحيها ماشي تمسحي بفوطه، يعني غير
تقيسي البشره ديالك بشويه وصافي وتوضعيه على البشره ديالك. غير هو حاجه ما كنوضعوش على البشره كلها، لا، تنوضعو فقط على الاماكن اللي بغيت نحيد منها العيب، سواء كان كلف ولا شي عيب مهم. هذا هو اللي خصني نديرو، يعني كنديرو فقط على فقط على الاماكن اللي بغيت اللي عندي فيها المشكل. دونك المشكل نورمالمون في كاع النساء العالم تقريبا كيكون المشكل في الفوق ديال الحناك، وكذلك الفم الفوق ديالو اوسي يعني، وكذلك الجبهه. هذا هو اللي كيكون فيه المشكل لمعظم النساء. دونك نتوما فين عندكم المشكل؟ كاين اللي عنده المشكل في هذا اللي كله، يعني في السنطحه، في الوجه، في كل شيء. دونك غادي ديري فقط في الاماكن المراد التفتيح ديالها فقط لا غير، وكتلاحظوا النتيجه. دونك اللي عنده كلف كيكون مثلا في وجه كامل كبير، كيبقى غادي وكيشوفوا غير بزاف صغار مع المده سامارش. هذه عندي تجربه البنات، ماشي كنهضر من فراغ ابدا، لا، اقسم بالله العظيم انني سيرتو في الصيف كيف ما وجهي كيتكرفس واحد التكرفيس ما نعاودش لكم، زعما كيولى بزاف واحد التغيير. بعض المرات وجهي كيصفى ما كيبقى فيه والو، بعض المرات حتى وجهي كيولى ما نعاودش لكم. دونك هذا الماسك ملي درتو نتيجه فوريه، زعما ماشي زعما درتو لا فوريه. وانا كيف ما قلت لكم راه غير درتو بوحدي، يعني ما عرفتش واش ديجا شي واحد دايرو او لا. مي بون اللي كنديروه نورمالمون اللي معتمد عندي راه ديجا حطاه في القناه عندي. مي هذا زيد عليه فقط النيله ونقصت واحد المكون. وعلما واحد القضيه، انا من الناس اللي ما كنصحش نهائيا بالماورد، هذه معروفه عندي، ما تنصحش بالماورد نهائيا بتاتا، سورتو فاش نديرو في شي ماسك. مي هنا بالعكس لقيت عليه راحه، يعني فاش درتو مع النيله لقيت عليه راحه كبيره بزاف. مي باش كنديرو مع شي ماسك اخر لا، كيزرق لي الوجه ديالي وما كيعجبنيش نهائيا وما تنحملوش وما تنبغيش نمسح به ولا شي حاجه ولا هكا. مي وسيرتو كينشف ليا البشره ديالي. مي مع النيله نو ابدا، بالعكس توالموا مع بعضياتهم بجوج. فكاين بعض المكونات اللي كيتوالموا، وكاين بعض المكونات اللي كيليقوا الناس، وكاين بعض المكونات اللي ما كيليقوش نهائيا بتاتا. سامارش. دونك ديروهم على البشره ديالكم فقط في البلايص اللي عندكم فيها لي طاش صافي. فقط توضعي بحال الا كان عندك فوق الفحنيكات فتوضعيه فقط على البلايص اللي مراد التفتيح ديالها، وتخليه ما بين 30 دقيقه حتى ل 45 دقيقه. سامارش. اين فوا تشوفيه بدا كيكرم غادي تقوميه ديك الساعه. هنا علاش قلت لكم في الاول غير تغسلوا البشره ديالكم، ما محتاجينش كوماج، لانه هو غادي تقومي به في الاخر ديال الماسك مني ينشف، وتغسلوا وجهكم فقط وتضغطيو بشي كريم اللي مزيان للبشره ديالكم او نوع البشره ديالكم. دونك هو هذا الماسك البنات اللي بغيت نبارطاجي معكم. فهذا غيدي لي واحد المده، يعني باقي فيه، لانني انا كنوضعو ماشي على البشره ديالي كامله كيف ما قلت لكم، كنوضعو على المناطق اللي بغيت التفتيح ديالها فقط في الوجه ديالي. وكذلك غادي نبارطاجي معكم اوسي الواقي الشمسي اللي كندير وفادني اوسي، اللي كنستعملو مده طويله وفادني بزاف بزاف بزاف. فهذا البنات اللي جربتوه غتلقاو عليه راحتكم وغادي تشكروني عليه، لانني انا فما كنبغيش اي حاجه نبارطاجيها الا وكنكون ديجا مجرباها وعطيني نتيجه. ما كنجيش ونقول فوالا صافي غير نحط فيديو صافي، نو. هذا الماسك البنات اقسم بالله العظيم انه من اروع لي ماسك اللي درت. كاين تقريبا واحد جوج لي ماسكات اللي انا دائما غادي نشكرهم. هو هذا التوب 1 بعدا بالنسبه لي انايا، هذا هو التوب 1 صراحه بلا بدون هضره بزاف. وعندي الماسك ديال الحمص والبيض البلدي والزعفران وكذلك الحامض. هادو هما الماسكات اللي انا فعلا لقيت عليهم راحتي، ولكن سيرتو هذا واو شي حاجه توب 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 توب. دونك نعاود كيفاش ان شاء الله باذن الله. نتمنى انها تكون مبسطه. راه غير خلطت المكونات مع بعضياتها، 4 معالق ديال النشا مع معلقه ونص ديال النيله، وكذلك تقريبا اكثر من نص ديال دوف، خويتهم عليهم الماورد وخليتهم ليله كامله حتى الصباح، وخليتهم ابري احتفظت بهم بالثلاجه. نتمنى انه يكون واضح الخلطه كيفاش درت ليها.
دابا غادي نبارطاجي معكم كيفاش تكملوا العنايه بالبشره ديالكم سيرتو في الصيف، والناس اللي تيعانيو من لي طاش في الصيف ولا العام كامل، مي سيرتو في الصيف كيزيدوا يكثروا. ولا كيفاش نقول واحد الكلمه اخرى، هو بحال ما عرفتش كيكونوا عاديين حتى كيتزادوا اكثر واكثر. فغادي نبارطاجي معكم واحد الانواع ديال لي كرون اللي درت انايا البشره ديالي وفادوني بزاف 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 بزاف، سيرتو الناس اللي عندهم لي طاش. اوكي فخليكم معايا. دونك انا جربت بزاف ديال لي كرون توتال، بزاف بزاف بزاف، زعما ما نعاودش لكم تقريبا كاع لي مارك جربتهم كلهم تقريبا، ما كاينش شي مارك ما جربتهاش. اي حاجه نشوفها ولا تنسمع عليها ولا تنقرا عليها. فكيف ما نقول لكم واحد القضيه، كانت واحد السيده كتقول لي، كنت كنتقدم عندها من الباغا عندها، واي برودوي مثلا ولا شي حاجه كتقول لي كامل واش ديجا جربتي؟ تقول لها وي ديجا جربتو. كتقول لي وصافي صامر، كنقول انا ما متخميش، راه فائر التجارب، كان على راسي فائر التجارب. اي برودوي كنشريه ونشوفوا واش مزيان ولا ما مزيانش، ولا بعض المرات ما كنكملوش كاع، والله ما كنكملو. صافي ما فادنيش يعني. واخا اول من انه كتقول خصك تكملو عاد يفيدك، لا باش تعرف البرودوي واش مزيان ولا ما مزيانش من الطاقه الاولى، تعرفوا من السيمانه الاولى تعرف البرودوي واش مزيان ولا ما مزيانش. دونك اول حاجه هو هذا كنت استعملته، راه تا هو قرب يسالي. كنديرو بحق مره صامارش، سيرتو الا كنت في الدار وما كنخرجش بزاف ولا شي حاجه، لان واخا في الدار كندير كرون توتال، ما عنديش ديك القضيه ديال صافي تنخرج للزنقه ولا شي حاجه، لا كنديرو في الدار هذا بعض المرات. وكنديرو في يديا ما تنبغي نخرج اوسي، عندي في يديا ولا سيرتو ما كنبغيهمش يتبرونزاو ليا بزاف في يديا، فكنديرو في يديا تا هو زويون صراحه ووفير، سيرتو في فصل الشتاء كيفيد بزاف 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 بزاف. دونك هذا بالنسبه لي انا 3 يعني توب 3 سا مارش. دونك الثاني عاوتاني هو هذا زوين، انا كنستعملو مده طويله بزاف. هذا علاش كنستعملو سيرتو الا كنت باغا نخرج ولا شي حاجه بعض المرات، ولا ما انا معروف عليا ما كنديرش فوندوطا، ما تنديرش فوندوطا نهائيا بتاتا، فكنستعمل هذا علاش ديجا كيغطي ليا البشره ديالي وكيعطي واحد ليكرا زوينه في الوجه صافي. دونك زوين بزاف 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 بزاف. مي دابا هو باقي عندي عامر صراحه، مي ما كنستعملوش هذه المده. علاش؟ حيت رجعت كنستعمل الحبيب الجماهير، رجعت كنستعمل ازدين. دونك رجعت نستعملو. انا كنت كنستعملو شحال هادي، سيرتو كان جبت لي واحد صاحبتي من الاسبان صامارش، و من جابتو ليا ديجا جرباتو هي ولقات نتيجه عليه، يعني لي طاش ديالها بدا كيكوريجي في لي طاش ديالها، ما بقاوش لي طاش كما باينين في الاول، كانوا مارون وشويه بداو يبهاتوا حتى بهاتو كومبليتمون. فجابتو لي قالت لي فوالا كاميليا هذا راه تيستيتو وجاني زوين وجربته حتى انا ولقيت عليه راحتي بزاف. بدلتو ماشي بدلتو، ما لقيتو في الباغا اللي كنت كناخذ منها، ما لقيتوش. هي فاش واحد صاحبتي كانت كتستعمل هاد فيشي وخديت فيشي صامارش، ولكن حنا في المغرب هنا ملي كنت كناخذو انا ما كانوا غير جوج تقريبا هما اللي كانوا ديال الاسدين صافي. كان واحد تانتي وكان هذا ما كانوش بزاف. حتى فاش كان ديما كنكوموندي من الباغا باسكو انا كنت كنكوموندي باغ تليفون، فاش كنت كنكوموندي كتقول لي كاميليا راه ما كاينش، راه روبتور ما كاينش. فكان صافي فعلاش بدلته. مي دابا في المغرب راه موجود بزاف، يعني موجودين تقريبا راه لكاع انواع البشره موجود ديال التجاعيد، موجود بزاف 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 بزاف. فهذا البنات اللي عندها مشكل في البشره ديالها خصوصا لي طاش تقدروا تاخذوا هذا ولا تقدروا تاخذوا حتى تانتي. هذا غير نورمال سامارش غير ابيض ماشي تانتي، وتقدروا تاخذوا حتى تانتي. انا نشوف وليت بنينه وداكشي ماشي مشكله. دونك تقدروا تاخذوا حتى تانتي. انا خديت هذا ديجا عندي هذا، فبغيت نستغل حتى هذا مره كنديرو. مي اللي كنديرو دابا طول جور هو هذا، هو اللي كنديرو تقريبا، هو اللي طول جور. البنات ضروري ماشي غير لي ماسك بغيتو ديرو، خاص ضروري من حمايه ديال الشمس، ضروري ومؤكد. وحاجه اخرى اوسي اللي نقولها لكم، خاصكم ضروري من النظر ديال الشمس ويكونوا مزيانين لعويناتكم، ماشي اللي كيتباعوا ب 30 درهم وداكشي، لا بعدوا على داكشي.
شريو مثلا كما كندير انا، كنشري كادر كما كان ديال النضادر وتندير الدجاج اللي مزيان صامارش، باش حتى عويناتكم ما يخسروش. يعني الا بغيتو ديروا دابا ديال 30 درهم وداكشي، راه في الاخير كونوا على يقين ان عويناتكم غادي يمشيو ليكم، وهذه عن تجربه. والنضيدرات ضروري منهم، وطريبيش ديالكم خذوا طريبيش حتى هويا ديروه باش البشره ديالكم ما تأذاش نهائيا، حيت كنبغيو نمشيو للصيف ونعوموا في البحر وكل شيء وادي ولكن في الاخر وجهنا تيولى حالته. فنديروا الوقايه خير من العلاج كما كيقولوا. دونك هذا هو اخر الفيديو ديالي، فكنتمنى انكم تكون راق لكم الفيديو، وملتقانا ان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديده. اليوم زربت عليكم صراحه يا اخو، المهم ما علينا، فان شاء الله نتلاقاو في فرصه قادمه ان شاء الله. دمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم.